تتم عملية إنتاج الحيوانات المنوية، أو تكون النطاف داخل الخصيتين في الأنابيب المنوية. على محيط الأنبوب المنوي تتواجد خلايا جذعية تسمى الخلايا الأم المنوية. ينتج خلية منوية أولى تعطي بواسطة الانقسام الاختزالي خليتين منويتين ثانيتين، ثم 4 خلايا منوية غير ناضجة، وأخيراً 4 خلايا منوية ناضجة. تصاحب هذه العملية حركة نحو مركز الأنبوب. تحتوي رأس الحيوان المنوي على مادته الجينية وإنزيمات في الرأس المخروط لاختراق البويضة. ذيله يسمح له بالحركة. يتم إطلاقه في وسط الأنبوب المنوي، ثم يخزن في البربخ حيث يكمل نضجه.